الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 28 من يونيو. الجيش الروسي يتقدم في مدينة ليمن، وسنتحدث عن نسبة السيطرة الروسية في تلك المدينة، مع عمليات تقدم مستمرة في جبهات مختلفة في اتجاهات خاركيف وفي اتجاه كراماتورسك، فيما القوات الأوكرانية تواصل شن هجماتها في مقاطعة زبوروجي، مع استمرار العمليات في قطاع دانيبرو حيث القوات الروسية تتقدم. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، ولو سمحتم طلب خاص: دوما شاهدوا كل الفيديوهات وشاركوها. كل مشاركة للفيديوهات يعني أصدقاء أكثر سيستفيدون من المعلومات، وبالتالي الجميع يستفيد مما أنشره. نبدأ مباشرة من مدينة ليمن في شمال مقاطعة دونيتسك. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم أكثر في وسط المدينة نحو القسم الآخر. ما الذي أعنيه؟ هنا القوات الروسية تمكنت من التقدم والوصول إلى هذه المنطقة وتثبيت نقاط السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تجدونها أمامكم. عمق التقدم بلغ 920 مترا بعرض 450 مترا. عشرات المنازل هنا في هذه المنطقة باتت تحت السيطرة الروسية. هنا إن كنتم تلاحظون نجد نهاية المدينة في هذا الاتجاه، أي انتقل الجيش الروسي في هذه المنطقة من بدايتها حتى نهايتها. ولكن أعود أقول لحضرتكم، هنا مثلا كما تلاحظون في هذا القسم الجيش الروسي لا يزال بعيدا، وفي هذا القسم الجيش الروسي موجود من اتجاهين. وهنا نصل إلى النقطة الهامة: الوحدات الروسية إن كنتم تلاحظون تحركها تحاول تقطيع، يكون قول قدر الإمكان تقسيم المنطقة إلى دوائر صغرى فأصغر، والعمل على محاصرة الوحدات الأوكرانية من عدة اتجاهات إن أمكنها ذلك. وبالتالي هناك محاولات مكثفة للضغط، التقدم، تثبيت نقاط السيطرة، ودفع القوات الأوكرانية للخروج من منطقة تلو الأخرى نحو مناطق مختلفة. يعني كما تلاحظون هذا التقسيم يستهدف محاولة تقسيم المنطقة إلى عدة أقسام، دون أن ننسى أن المنطقة الموجودة هنا بكاملها تعتمد على الإمدادات التي تأتي من هذه المنطقة. يعني إمدادات الأوكران في كامل هذه المنطقة تعتمد على ما يأتي من هذا الاتجاه، وهنا تحاول القوات الروسية إغلاقه. لذلك هذا التقدم كان يعد هما بالنسبة للوحدات الروسية بالنسبة لعملياتهم. الأوكران كما قلت لكم يعني صباحا يواصلون شن هجمات مضادة، والهدف إبعاد الجيش الروسي عن تحقيق هذه الأمور. فيما يتعلق بجبهة كراماتورسك، الوحدات الروسية هنا في محيط ري أولكسندريفكا تقدمت على طول هذه المساحة باللون الزهري وسيطرت عليها. كما تشاهدون التقدم الروسي في هذه المنطقة كان بعمق 2 كيلومتر وأكثر، كيلومترين يعني 2.12 مع عرض 330 مترا. القوات الروسية تواصل نشاطها في هذا الاتجاه. نحن اليوم نتحدث عن هذا الوادي تتحرك به الوحدات الروسية في يعني هناك سببين لذلك: الأول محاولة السيطرة على كامل هذه المنطقة تلقائيا في حال استطاع الجيش الروسي الوصول إلى اتجاه أوريخفاتكا. ثانيا، بما أن هناك نهر على طول المنطقة وهناك قناة مائية، يعني هذا يساعد الجيش الروسي بعملياته في تطويق الوحدات الأوكرانية المنتشرة في هذه المنطقة. ثانيا، العمليات الرئيسية في المنطقة هنا تستهدف السيطرة على هذه البلدة في محاولة لتأمين كامل المنطقة شرق وغرب القناة المائية، وهذا ما يحاول الجيش الروسي فعله عبر التقدم، السيطرة الكاملة على هذه المنطقة. الآن نصل إلى أمر هام أريد شرحه لحضرتكم. ميكولاييفكا كانت هي إحدى البلدتين الهامتين التي تراهن عليهما القوات الأوكرانية لحماية مدينة سلافيانسك وكراماتورسك من هذا الاتجاه. ريو ألكسندريفكا باتت تحت سيطرة القوات الروسية، اللواء 88 واللواء 123. ماذا عن ميكولايفكا؟ ميكولايفكا يعني ضغط كبير تتعرض له هذه البلدة، ضربات مكثفة. هنا كثيرون يسألون أين القوات الروسية، أين الضربات الروسية وإلى آخره. أحبائي، حوالي 80% من هذه البلدة كان قد تعرض لعمليات استهداف. نحن اليوم نتحدث عن استهداف كبير جدا، يعني على كامل هذا النطاق حيث المباني الكبيرة، مع عمليات استهداف لبعض النقاط في هذه المباني في الخطوط الأمامية، مع عمليات أيضا مكثفة
باتجاهات الوسط. هذه العمليات كلها تأتي نتيجة عمليات رصد واستهداف وتنسيق بين الوحدات الروسية المختلفة، وبالتالي الروس يركزون عليها خاصة، وأنهم يعتبرون أنها هي مركز الإمداد الرئيسي الحالي لكامل المجموعات الأوكرانية على خط الجبهة في ليمن وغيرها. على صعيد العمليات في جبهات خاركيف، هنا في المنطقة الوحدات الروسية تمكنت من التقدم باتجاه بويزلافكا، وهذا التقدم كان السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. الوحدات الروسية سبق وأشرت لكم بالأمس أنها كانت تتحرك على طول المنطقة هنا، وتحاول الدخول لبويزلافكا من هذا الاتجاه بالتزامن مع عمليات تنفذها من زهريزوفي. الهدف هو السيطرة على كامل هذه المنطقة تحت السيطرة الأوكرانية، والمنطقة الرمادية الموجودة هنا تحاول القوات الروسية حسم ملف هذه المنطقة والتفرغ لعمليات على طول النهر في حال أرادت الانتقال إلى الجهة الغربية أو نقل القوات إلى جبهة أخرى. والآن نذهب إلى جبهة دنيبرو، حيث القوات الروسية تمكنت من توسيع السيطرة في شمال فيشنيفي باتجاه هاي وفيدرادني. هنا يجب التمييز بين عدة أمور. أولا نتحدث عن التقدم. التقدم في هذه المنطقة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كان بعمق 2.8 كيلومتر وبعرض 3 كيلومترات. هذا التقدم وتثبيت السيطرة. هناك أحيانا تقدمات ولكن دون تثبيت سيطرة، وبالتالي يعني لا يكون هناك سيطرة، فقط تقدموا ثم تراجعوا أو تقدموا وسط تقدمهم، وبالتالي يعني لا ينتشرون لا يتواجدون، ليس لديهم سيطرة فعلية. الأوكران يعني يمكن أن يأتوا بأي لحظة ويخترقوا. العمليات في هذه المنطقة واسعة، والجيش الروسي لا يزال ينفذ عمليات استطلاع وتقدم وضغط باتجاه البلدات الموجودة هنا كما أشير لحضرتكم. هذه العمليات يعني يتحرك بها الجيش الروسي من خلال هذه المنطقة الرمادية. الروس بعد سيطرتهم على يوريفكا وكيربيشني، وبعد التقدم والسيطرة على الجزء الغربي من فيشنيفي، تواصل الوحدات الروسية محاولة ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض عبر استكمال السيطرة على هذه المنطقة والضغط باتجاه دانيليفكا والتقدم في هذه الاتجاهات. يحاولون تأمين المنطقة مجددا بشكل كامل، ولكن ما الذي يحصل؟ الأوكران في هذه المنطقة يحاولون تنفيذ هجمات مضادة طوال الوقت، لذلك هي أحيانا يعني تدفع الروس للعودة مجددا للدفاع لتغطية المنطقة. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي، ففي القطاع الغربي الوحدات الأوكرانية تمكنت من الاختراق باتجاه بلافني، وقد سيطر الأوكران على كامل هذه المساحة مقسمة بين بلافني وستيبنوهيرسك وبريمورسكي. هذه المنطقة هنا باللون الأزرق كما تشاهدون كان التقدم الأوكراني فيها بعمق 1 كيلومتر، يعني كيلومتر وربع تقريبا، بامتداد نحو كيلومتر ونصف. العمليات لا تزال مستمرة، والضغط الأوكراني في هذه المنطقة كما أشرت لكم ليس فقط من جهة واحدة بل من عدة نقاط، وبالتالي القوات الروسية المنتشرة في كامل هذه الأرجاء تحاول الصمود أمام هذا الهجوم الأوكراني الكبير للضغط أكثر فأكثر وإبعاد الجيش الروسي إلى الخلف. وما شرحت لكم سابقا حين قلت لكم إن كنتم تذكرون هناك نهر في المنطقة هنا ونهر في المنطقة هنا، والقوات الأوكرانية تحاول إبعاد الجيش الروسي قدر الإمكان ليصبح النهر خط دفاعي جديد بالنسبة لها مجددا. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.